هنكمل كلامنا النهارده عن الصيدلية المنزلية، وهيكون موضوعنا النهارده هو ازاي نعمل متابعة دورية للصيدلية المنزلية عشان تفضل دايما جاهزة لما نحتاجها. اهلا بيكم، انا دكتور ايمن مسلمي، ودي حلقه جديده من حلقاتنا على قناتكم دنيا الدواء. كل فتره بنشيك على الصيدليه المنزليه وبنتاكد من صلاحيه محتوياتها، بالذات طبعا الادويه. بنستبدل اللي انتهت صلاحيته منها ونستبدله بادويه جديده من نفس النوع بتاريخ جديد. كمان بنتاكد كل فتره ان الادوات المعدنيه زي المقص والملقاط لسه صالحه للاستخدام، يعني سليمه ولم تتعرض للصدأ مثلا. يفضل كمان ان الادوات دي نعقمها كل فترة ببتادين أو كحول عشان تكون دايما معقمة وجاهزة في حالة الحاجة لاستخدامها. لما نستخدم أي عبوة دواء بغطا زي إزازة قطرة أو زجاجة شرب أو برطمان أقراص أو أنبوبة كريم، لازم نتأكد من غلق العبوة دي بالغطا بإحكام، لأنها لو ما اتقفلتش بالغطا كويس ممكن يتسرب ليها بعض الجراثيم والميكروبات. لازم نعرف إنه مش بس تاريخ الصلاحية المدون على العبوة هو الضامن الوحيد لصلاحية الدواء وإمكانية استعماله بأمان. لو اتغيرت الصورة الدوائية للعلاج اللي عندنا زي مثلا أقراص ولقيناها اتفتتت، أو شرب ولقيناه فصل، أو كريم ولقيناه بقى في حالة سائلة، أو محلول وظهرت فيه رواسب، أو إنسولين مثلا وتغير شكله من الرايق للمعكر أو من العكر للرايق، فده معناه فساد الدواء وعدم صلاحيته للاستعمال، حتى لو كان تاريخ الصلاحية المدون على العبوة لسه ما جاش. كمان لو حصل مثلا انتفاخ في كيس الدواء، أو حصل ظهور عفن على سطح الكريم، أو ترشيح مثلا في اللبوس، كل المظاهر دي معناها تلف الدواء وعدم صلاحيته للاستعمال. وده بيحصل أحيانا بسبب سوء التخزين وبسبب حفظ الدواء في ظروف تخزينية غير ملائمة أو غير المنصوص عليها في النشرة الداخلية للدواء. عشان كده لازم كل فترة نتابع حالة الأدوية اللي عندنا ونبص عليها ونتأكد من احتفاظها بقوامها أو شكلها اللي جاية بيه. كمان مهم قوي إن احنا ما نحطش المواد السائلة سواء كانت مطهرات أو غيرها في غير عبواتها الأصلية عشان نتفادى الأخطاء غير المقصودة أثناء الحاجة ليها واستعمالها. يعني مثلا بلاش نحط الكحول في إزازة مية فاضية، بلاش نحط البتادين في ازازه دواء فاضيه. طبعا مهم ان احنا نحط الحاجات دي في عبواتها الاصليه وتكون محكمه الغلق وتكون محتفظه باللاصق اللي عليها. معظم انواع اللبوس يفضل حفظها في الثلاجه خصوصا اثناء فترات الحراره الشديده. كمان بعض الاقراص لازم تتحفظ في الثلاجه زي مثلا ليكوران اقراص، لانها لو اتحطت بره الثلاجه لفتره ممكن ده يسبب تلفها وفقدها للماده الفعاله الموجوده فيها. بعض القطرات مفروض يتم حفظها بعيدا عن الضوء، وبعض القطرات مفروض يتم حفظها في الثلاجة. عشان كده مهم جدا ان احنا نلتزم بالظروف التخزينية المنصوص عليها في النشرة الخاصة بكل دواء. نصيحة كمان مهمة ان احنا عند استخدام الادوية لازم نلتزم باشتراطات الصحة العامة. مهم جدا كمان ان احنا عند تناول بعض الادوية زي الشراب نخلي بالنا من الشروط الصحية. يعني مثلا بلاش ناخد جرعة الشرب في غطا ازازة الدواء ونحطها على بقنا ونرجع نغطي بيها ازازة الشرب تاني، لان ده ممكن يتسبب في نقل العدوى والبكتيريا من الفم لازازة الشرب، فده بيدي فرصة للميكروب او البكتيريا انه يتكاثر ويصبح اشرس داخل ازازة الشرب. لما نرجع نتناوله تاني يسبب لينا تكرار العدوى او استمرارها لفترة اطول. كمان لازم نخلي بالنا وما نستخدمش السرنجة المدرجة بالحبر في إعطاء جرعة الشرب لأطفالنا، لأن السرنجة عند نزولها في السائل ممكن الحبر ده يسيح ويختلط بمكونات الشرب، ومكونات الحبر ده بتبقى سامة وممكن تأذي الطفل. عشان كده يفضل إن احنا ندي أطفالنا الشرب في سرنجات تكون غير مدرجة بالحبر، يا إما في غطا يكون مدرج في شكل خطوط أو بسرنجة تكون مدرجة بنفس الشكل. ويفضل سواء استعملنا غطا أو سرنجة إن احنا نعقمها بعد كل مرة ندي فيها أطفالنا الجرعة بوضعها في مية مغلية لمدة 10 دقايق. كمان مثلا في حالة تناولنا للأقراص يراعى إن احنا نكون غاسلين إيدينا كويس وإن تكون إيدينا نظيفة قبل ما نتعامل مع الأقراص دي. في حالة استعمالنا لأي دواء في صورة سائل زي
ازازة القطرة او زجاجة الشرب او الامبول او الفايل، فيفضل بعد فتحه ان احنا نحتفظ بيه او نحفظه في التلاجة طول فترة استعمالنا ليه. مهم ان احنا ما نسيبش الادوية معرضة لدرجة حرارة عالية لفترة طويلة. ما ينفعش نسيب اي دواء في العربية معرض للشمس او بالقرب من اي مصدر لدرجة حرارة عالية. بكده يكون خلص الجزء ده من حلقتنا النهاردة. الحلقة الجاية هكلمكم عن مدة صلاحية كل دواء بعد فتحه او اول استعمال ليه. بتمنى تكون حلقة النهاردة فادتكم، وبتمنى استمرار دعمكم لينا بالمشاركة والاشتراك والاعجاب وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد لينا. كنت معاكم دكتور ايمن المسلمي وحلقة من حلقاتنا على قناتكم دنيا الدواء. اشوفكم قريب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.